في الماضي يا أحباب، في الماضي كنت مغرما بمشاهدة مباريات كرة القدم كغيري من الشباب وكغيري من الناس، كنت مغرما بها، حتى أني كنت أفرح إذا فاز فريقي وأحزن وأكتئب إذا خسر فريقي، وحتى إني خسرت بعض أصدقائي بسبب فوز فريقه وخسارة فريقي، أو فوز فريقي وخسارة فريقه. إيش الفائدة؟ إلى الآن أقول كم كنت مغفلا. ما هي الفائدة التي جنيتها أنا من مشاهدتي لمباريات؟ ضاع وقتي وضاع جهدي وضاع مالي وأرق وتعب وتعصب وتشنج وبحلقة في المباراة وشد انتباه. يا الله فاز، يعني لا حول ولا قوة إلا بالله، حالة استغفار. والآن يعني المباريات هذه عملية اشتراك وكروت وفلوس تدفع. إيش الفائدة؟ والله ما أنا داري إلى الآن ما هي الفائدة. لا تقول ليش استمتاع ومتعة، متعة مؤقتة جدا تنتهي بانتهاء المباراة، وبعدها حزن واكتئاب وخسارة للأصدقاء وخسارة للوقت، وإلا فرحة مؤقتة جدا وبعدين خلاص، لكن ضياع وقت. ايش الفائدة؟ لأن فهموني، هيا فهموني أنتم فهموني، ما هي الفائدة من مشاهدة مباريات القدم، خاصة وأنها مباريات خارجية لا ناقة لنا فيها ولا جمل ولا شيء. لا، وعاد احنا هذاك اللاعب وين نطلعه للسماء وهو لا يؤمن بالله ولا برسوله. ايش نقول؟ لا حول ولا قوة إلا بالله.